السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد الارتفاع في شبه المنحرف. معنا هنا في شبه منحرف متواجد معايا القاعدتين معلومتين، طبعا هم متوازيين. طبعا موجود معايا القاعدة الأولى 7 سنتيمتر، القاعدة الثانية 3 سنتيمتر، وعندي هنا في الداخل في قطعة مستقيمة قسمت لي أحد أضلاع شبه المنحرف إلى جزئين متساويين تماما، وكمان عملت لي هنا زاوية قائمة، وطول هذه القطعة المستقيمة 4 سنتيمتر. المطلوب إيجاد ارتفاع هذا شبه المنحرف. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هيتم وضع الأحرف على شبه المنحرف. هنا شبه المنحرف A B C D، وهنا النقطة هنا E. هنبتدي إن احنا نذكر أو نتذكر سويا إن مساحة شبه المنحرف هنا بتساوي إيه؟ بتساوي H اللي هو الارتفاع في القاعدة الأولى زائد القاعدة الثانية، كل ده على إيه؟ على 2. يعني هنا دي القاعدة الأولى هنرمز لها A، وهذه هي القاعدة الثانية B، وطبعا الارتفاع H هو المطلوب إيجاده. احنا هنا هنبتدي إن احنا نعمل فكرة، هنعمل امتداد من A B هنا، ونعمل امتداد آخر للضلع ده عشان نكون مثلث يكون متطابق مع هذا المثلث كما نرى هنا. كما نرى أمامنا عملنا المثلث المطلوب. هنا أصبح معاك إن هذا المثلث يطابق تماما المثلث ده. يعني انت دلوقتي هنا المثلث اللي أنا هظلله هنا باللون الفيروزي، هنا هذا المثلث بيطابق تماما هذا المثلث. واحد هيقول لي إيه فين شروط التطابق؟ هقول له هنا إن الزاوية دي هنا بالتقابل، هنا الزاوية دي بالتقابل بالرأس بتساوي الزاوية دي بالتقابل بالرأس. جميل. طيب وكمان عندك الزاوية دي هتساوي الزاوية اللي هنا دي بالتبادل. طيب وإيه تاني؟ وكمان عندك ضلع ده بيساوي الضلع اللي هنا، الضلع في المثلث ده بيساوي الضلع ده، فبالتالي هيكون معانا إن المثلث هنا سي دي إي بيطابق المثلث بي بي ايه. واتفقنا في ايه؟ عندك هنا زاويتين طبعا وضلع، يعني الايه بترمز لزاوية، وهنا زاوية وفي ضلع معانا. وطالما ان المثلثين متطابقين يبقى اذا هنا الضلع ده اللي هو سي دي هنا عندك ب3 سنتي، يبقى بي بي هنا هيكون زيه هنا ب3 سنتي. وايضا الضلع دي اي هنا 4، يبقى اذا ايضا هنا ده هيكون 4 سنتيمتر. ومن خلال الكلام ده نجد ان في مثلث هنا، المثلث A D B. هذا المثلث هنا مساحته هتساوي مساحة شبه المنحرف ده كاملا، لان انت لو جيت تلاحظ ان في جزء منه اهو، والجزء التاني ده في موجود هنا في المثلث، يعني اذا مساحة المثلث ده هيساوي مساحة شبه المنحرف. وهذا المثلث المظلل بخطوط عرضية باللون الاخضر. يعني اذا مساحة شبه المنحرف اللي هو عندك هنا هنرمز له بالرمز تي، اللي هو المثلث اللي شبه المنحرف وهو عبارة عن A B C D بيساوي مساحة المثلث عندي A D B. وطبعا ان المثلث A D B ده مثلث قائم الزاوية، من المعطيات دي موجودة اصلا من البداية، فبالتالي اقدر اشتغل بيه فيثاغورس. لان انت عندك هنا الضلع ده هيكون اللي هو الوتر، يعتبر ده الوتر في المثلث كله ب10 سنتيمتر. وعندك الضلع القائمة هنا ده بيكون 4 و4 هنا هيكون 8. الضلع ده غير معلوم فهنرمز له اكس، فبالتالي هقدر اجيب قيمة اكس هذا الضلع. ان انا هنا بقول A تربيع زائد البي تربيع بيساوي السي تربيع. طيب ال A تربيع اللي هو ده هنرمز له هنا A، وهنا ال B، وهنا طبعا ال C.
فهيكون اكس تربيع زائد هنا ال8 تربيع بتساوي ال10 تربيع، يعني الاكس تربيع زائد 64 بتساوي ال100. طيب بطرح ال64 من الطرفين، بنطرح 64 من الطرفين، فبالتالي هيكون معانا الاكس تربيع بتساوي هنا ال36. طب انا محتاج الاكس فقط، فبالتالي هاخد الجذر التربيعي للطرفين، فبالتالي هيطلع معانا التربيع طبعا مع الجذر، هيطلع معانا قيمة الاكس هتساوي 6. هتساوي 6 هنا، لان طبعا السالب يستبعد لان دي اطوال، فبالتالي هيكون قيمة الاكس هنا هيكون بتساوي ايه؟ هنا 6. ففي الحالة دي طبعا اقدر اجيب مساحة المثلث ده، هيكون مساحة المثلث اللي هو A D B. طبعا مساحة المثلث بتساوي ايه؟ نصف القاعدة في الارتفاع، يعني اذا بتساوي نصف القاعدة. عندك هنا إيه؟ بتساوي 8 في الارتفاع اللي هو 6، يعني بتساوي نص 6 في 8 ب48، نصهم 24 سنتيمتر ايه؟ مربع. دي مساحة مين؟ مساحة المثلث. واحنا قلنا ان مساحة المثلث بتساوي مساحة مين؟ بتساوي مساحة شبه المنحرف، يبقى اذا بتساوي 24 سنتيمتر مربع. طب انا هنا عايز مين؟ عايز الارتفاع اتش، فبالتالي انت عندك ان مساحة شبه المنحرف بتساوي القانون بتاعنا هنا اتش مضروب في A القاعدة الأولى زائد القاعدة التانية على مين؟ على الاتنين. طب عندك المساحة معلومة احنا جبناها الآن بأربعة وكام؟ 24. فبالتالي هنا عندك الاتش، ادي الاتش مضروبة في القاعدة الأولى اللي هي 7 زائد القاعدة الثانية اللي هي 3 على الاتنين، يعني هنا بتساوي ال24 هتساوي معانا هنا 10. 7 و3 10، يعني 10 اتش على كام؟ على الاتنين، يعني 24 بتساوي 10 على الاتنين يعني 5. 5 ايه؟ 5 اتش. عايزين ان احنا نتخلص من معامل الاتش، هنقسم على الخمسة هنا للطرفين، فبقسم هنا على الخمسة وهنا على الخمسة. طبعا الخمسة دي بالسلامة مع الخمسة دي، فهنطلع من كده ان اتش وهو الارتفاع المطلوب بيساوي 24 على كام؟ على 5. وما نقسم 24 على 5 هيساوي هنا 4.8 سنتيمتر، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.